دابا سمحوا لي نمسح السبوره باش نحاول نقول لكم الخلاصه تاع هادشي كامل. الخلاصه شنو نقول؟ غنقولوا دالة الجزء الصحيح يعني او دو اكس متصله، ياك؟ بالنسبه للمنحنى ديال الجزء الصحيح راه درتها، انا فين درت؟ سمحوا لي حقاش ما درتو معكم في هاد الحصه. شوفوا دخلوا البلاي ليست، دخلوا لدالة الجزء الصحيح، راه غتلقاني شارح المنحنى تاع دالة الجزء الصحيح، لا كورب دي فونكسيون بارتي اونتيير. متفقين؟ دابا دالة الجزء الصحيح متصله، انا غنشرح لكم بيانين، نشرح لكم علاش متصله، انا نشرح لكم بيانين، انا غنرسم لاكورب تنسالي تقاسي ترسم تنطلي. دالة الجزء الصحيح متصله في كل عدد من المجال ار محرومه من زد. السلام عليكم. دالة الجزء الصحيح متصلة على يمين ك، ولا متصلة في كل عدد على يمين ك. متفقين؟ دابا كيف دابا حنا شفنا شفنا دالة الجزء الصحيح متصلة على اليمين تاع ك، اذا نقولوا دالة الجزء الصحيح متصلة على اليمين تاع ك. متصلة نقولوا على اليمين في كل عدد ك من زد، في كل عدد ك من زد، وغير متصلة على يسارك. سمحوا لي، على يسار ك. شاف كيما واحد خاصني شنو نقولها؟ دالة الجزء الصحيح ياك متصلة على كل مجال من النوع ك بلس ان، يعني متصلة على كل مجال من هذا النوع هذا. انا غنشرح لكم بيانين علاش تكون متصلة لهاد المجالات. مع ك ينتمي الى زد. متفقين؟ لكل ك ينتمي الى زد الدالة ولا دالة الجزء الصحيح التي مالها غير متصلة في ك على اليسار. متفقين؟ خاصية الأخرى، هاي شوف شحال درت لكم خاص، ها الأولى، ها الثانية، ها الثالثة، الرابعة، الأخرى. دالة الجزء الصحيح غير متصلة في ار. متفقين؟ دابا ركزوا معايا، دابا فهمتوني لحد معايا في هاد القواعد هاد في خاصيتها. دابا غنشرح لكم علاش متصله قلنا في كل مجال من هاد النوع هذا مبيانين. بلاتي نقولوا الخاصيات غنمسحهم دابا، المهم نمسحهم باش نحاول نرسم لكم لاكور ديال دالة الصح. مبيان تاع دالة الصح راه معروف كيكون بحال هكا، انا غنرسمو لكم دابا بالزر لحقاش راه فايت شارحو كيف كيكون بحال هكا متقطع، بحال كيكون دريجات زيرو واحد بحال كيكون. علاش؟ لحقاش الا كانت اكس كتنتمي للمجال زيرو واحد جوج صحيح تاعها كيكون هو زيرو، ولا كان اكس ينتمي للمجال واحد جوج صحيح تاعها هو واحد. هادي هو المنحنى ديال او دو اكس، جوج صحيح تاعها هو واحد، ها وهذا اكس. مثلا هادي ثلاثة، هادي هي جوج بحال هكا تكون دريجات عبارة عن دروج. مثلا هادي ناقص واحد، إلا كان جوج صحيح هنا جوج صحيح تاعها هو ناقص واحد، إلا كان اكس في هاد المجال هذا جوج صحيح تاعو هو ناقص واحد، يعني او دو اكس هو هاد ناقص واحد، هنا يكون بحال هكا. هنا خصك دير المجال محلول. علاش حنا كنديرو هاد الشريطة هادي؟ جوج صحيح دابا نعرف على هاد النقطة هادي، نعرف على اليسار هنا في هاد النقط هادو، معرفينش على اليمين هنا. هادشي كنديرو كنحلوه، لحقاش دابا اكس إلا كان كينتمي لهنا
الا كان محصور بين 0 و1 جوج صحيح تاعو هو 0، ولا كان بين 1 2 جوج صحيح تاعو هو 1، ولا كان بين جوج 3 جوج صحيح تاعو هو 2، ولا كان بين ناقص 1 و 0 جوج صحيح تاعو هو ناقص 1. دابا الا كان اكس بين 0 وناقص 1 جوج صحيح تاعو هو ناقص 1. بقيت قلت لكم انا جوج صحيح ديما هو داك اللي كيكون على اليسار، ها هو ناقص 1. الا كان بين 1 و 2 جوج صحيح تاعو هو 1، ها مشيت لواحد وطراسيت هذا. دابا الا كان اكس ينتمي لواحد جوج صحيح شحال غيكون هو 1. الو غتمشي لعند واحد وطراسي المستقيم كيف كيبان لك هو عباره عن درجات. متفقين؟ نشوفوا الدرجه الاولانيه، المهم وغتبقى غادي. مثلا الا كانت عاوتاني هنا ناقص جوج وهنا ناقص جوج، الا كان اكس هنا جوج صحيح تاعو اش غيكون او دو اكس هو ناقص جوج، يعني غتجي لهنا وغتراسي بحال هكا، غيكون بحال قلتي الدرجات. فهمتوني؟ متفقين؟ دابا تعالوا دابا نشرح لكم او دو اكس. شنو التأويل الهندسي تاع دالة متصلة؟ التأويل الهندسي تاع دالة متصلة هي دالة عبارة عن خط متصل. هنا فين كيبانو الخطوط متصلة، هنا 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 وهنا، بقيتي غادي كيبانو الخطوط متصلين هنا، ها هما الخطوط متصلة هنا، ولكن هنا ولكن دابا متصلة على اليمين على اليسار كي قلت لكم قبيله. هنا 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 هادو خطوط. متفقين؟ اش قلنا قبيله؟ قلنا دالة صح متصل على كل مجال من هاد النوع ك بلس ان. متفقين؟ نشوفو هاد ك بلس ان في هاد الحال غيكون هو ناقص جوج ناقص واحد. ها هو الشكل تاعو، هذا المجال ناقص جوج ناقص واحد، هذا المجال ناقص واحد زيرو، هذا المجال زيرو واحد. انا فقط دابا كنطراس لكم هذا المجال واحد جوج، هذا المجال جوج ثلاثة، وبقيتي غادي. دابا نشوف في المجال ناقص جوج ناقص واحد كي داير الدرجة الأولانية متصلة، يعني مقطعاش، يعني متصلة. الو هاد ناقص جوج ناقص واحد واش كيتكتب على هاد الشكل؟ كيتكتب على هاد الشكل. نشوفو ناقص واحد زيرو، خط الدرجة الأولى متصلة، كيتكتب على هاد الشكل؟ نعم. زيرو واحد، نعم كيتكتب على هاد الشكل. متصلة تا هو فيه، متصلة فيه. واحد جوج متصلة فيه، خط متصل، عبارة عن خط متصل كيف كيبان لكم، ياك؟ خط متصل. إذا واش متصل في هاد المجال، في هاد المجال واحد جوج؟ نعم. اشنو هي المجال؟ علاش حليت المجال جوج؟ لحقاش اش قلنا قبيله؟ دالة الجوج صحيح غير متصلة على يسار هاد العدد هذا، غير متصلة على اليسار تاع جوج. بحال قلتي مثلا هادي واحد هادي جوج، هذا متصل على اليسار تاع جوج، راه متصلة فقط على اليمين تاع جوج. هادشي اش حليتو. وثم تاني حاجة، إلا كان إكس محصور بين أو دو إكس بلس أن، كيكون إكس يساوي أو دو إكس، كيكون أو دو إكس يساوي أو دو إكس. فين كاين عندك هنا أو تساوي هنا، هذا هو التعريف تاع دالة صح، هو هذا ها التعريف تاع دالة صحيح. معناه أن أو دو إكس هو الدالة، هو دالة صحيح. التعريف تاعها راه عطيك في الفيديو الأول، قلنا التعريف تاع دالة صحيح هو قلنا تصدق هو أصغر عدد اللي كاين في هذا المجال وكبر من جميع الأعداد. شوفوا ادخلوا للبلايليست غتلقاوني شارح التعريف ديال دالة صح، كاتبو لكم صبروا شارحوا لكم مزيان. دابا انا فقط كنشرح لكم ها الاتصال هو اللي كيهمني دابا. انا في هذه الفقره الاتصال هو اللي كيهمني، فهمتوني؟ دابا هذه قاعده كاينه في الدالة صح، ماشي التعريف، هذا قاعده عندكم تصاحبوها تعريف. ها قاعده، انا اسمحوا لي خطأت وقلت التعريف، هذه قاعده. متفقين؟ فين كاين عندك تساوي؟ هنا كاين قطعا، هنا خصك دير مجال محلول وهادشي درنا هادي محلولة. فهمتوني ولا لا؟ الو جوج ثلاثة واش متصل ولا لا؟ نعم متصل. الو غتمشي قلنا قبيله اف متصل على كل مجال من هاد النوع هذا. صافي. دابا غنحاول نعطيكم واحد المثال يكون بسيط تاع دالة جوج صحيح.
تصنتوا لي. نعطي واحد المثال اخر بصح السبوره. عطيتك دابا اف دو اكس تتساوي، قلت لك اف دو اكس عطيتك مثلا كتساوي او ديال اكس سير دو. قلت لك هاد الداله هادي، هاد الداله هادي فين دابا متصله، يعني فين كاين المشكل فيها، فين كاين المشكل فيها. ولاش قلنا في القاعده خاصيتي كتبت لكم، قلت لكم دالة الجزء الصحيح غير متصلة في ار. متفقين؟ دالة الجزء الصحيح متصلة في كل مجال من ار محرومة من زد. متفقين؟ وقلت لكم دالة الجزء الصحيح ليست متصلة في زد. برافو، عقلوا عليه. دالة الجزء الصحيح ليست متصلة في الزد. متفقين؟ إلا بغينا نعرفو هادي فاش متصلة وفاش زعما متصلة، اشنو غنديرو؟ صنتو غنديرو النظر. هاد الدالة الدخلانية إكس على جوج غنديروها كتساوي بي، حيت بي كينتمي لزد. لحقاش فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل نتوما عندكم في دالة الصحيح؟ كاين المشكل في الأعداد النسبية، في الأعداد النسبية، في الأعداد النسبية. عندكم مشكل في الأعداد النسبية في الزد. هادشي دابا تا درت إكس على جوج درتها كتساوي بي كتنتمي على زد، كتنتمي لزد. لحقاش دابا أنا عندي مشكل في الأعداد النسبية. متفقين؟ هادشي علاش اللي بغيت نعرف فين كاين المشكل، فين كاين المشكل، فين كاين المشكل، فين كاين المشكل، وفين هاد الدالة هادي فين متصلة وفين زعما متصلة. خاصني ندير ضروري ندير إكس على جوج كتساوي بي، ضروري. نعاود نشرح لكم باش تعرفوا فين كاين المشكل تاع هادي، يعني فين متصلة وفين دابا متصلة. خاصكم ضروري ديروا هاد العدد اللي كاين داخل الصحيح كيساوي بي. متفقين؟ إذا إكس شحال غيساوي؟ 2 بي. برافو عليك. إكس شحال كيساوي؟ 2 بي. إذا فين كاين المشكل؟ كاين المشكل في 2 بي، هو اللي فين كاين المشكل. كيفاش 2 بي؟ يعني المشكل في الأعداد الزوجية. متفقين؟ اش قلنا؟ بي ابارتيان ا زد. برافو عليكم. بي كي غتكون تاهي كتنتمي لزد، يعني اكس غتكون كتنتمي لزد. اكس لا، يعني اكس كتساوي 2 بي كتنتمي لزد. متفقين؟ يعني حنا قبيله فين قلنا فين كاين المشكل؟ كاين المشكل قلنا في الزد. متفقين؟ هاي اذا هاد الداله هادي فاش متصله غنقولو متصله في ار. ياك فين كاين المشكل؟ كاين المشكل في بي، يعني خص تحيدو. قلنا دالة الصحيح متصلة على كل مجال، قلنا ار محرومة من زد. قلنا هذه قوية، دالة الجزء الصحيح متصلة على كل مجال في ار محرومة من زد. هادشي قلناه، ياك هادشي قلناه. متفقين؟ الوغ شنو غنديرو؟ هاد الدالة هادي متصلة فاش؟ ار محرومة من ناش. هاد الزد هادي شنو هي في هاد الحالة؟ هاي راهي ايش بي، حيت بي ابارتيان ا زد. علاش؟ هادي راها تاع او دو اكس. متفقين معايا؟ هادي راها او تاع اكس، او تاع اكس متصلة ار محروم من زد، ولا نقدروا نديرو متصلة في ار محرومة من عنصر اكس، بحيث العنصر اكس ينتمي الى زد. يعني متصلة على كل مجال في ار محرومة من اكس، بحيث الاكس كينتمي لزد. راه هادي هي هاد الكتابة هادي. متفقين؟ دابا انت كاين عندك مشكل في الزد، الو خاص دير هادي اكس على جوج خاصنا نديروها كتساوي بي، تنتمي لزد، بحيث بي عندي يكون نسبي. ونجبدو اكس شحال كيساوي جوج بي كينتمي لزد. اذا هاد الدالة هادي فاش متصلة؟ قلت لنا قبيله دالة الصحيح متصلة على ار محرومة من زد. متفقين؟ هنا تكون متصلة لاش؟ على ار محرومة من داك العدد اللي كينتمي لزد. داك العدد اللي كينتمي لزد راه هو 2 بي. ها هو 2 بي. متفقين؟ شوفوا معايا دابا القاعدة اش كتقول؟
دالة جوج صح متصلة على ار محرومة من زد. كيفاش ار محرومة من زد؟ يعني ار محرومة من واحد العنصر اللي هو اكس، اللي هو هاد الاكس هذا، ار محرومة من هاد الاكس هذا بحيث هاد الاكس هذا كينتمي لزد. هاد ار محرومة من زد كيعطي بحال ار محرومة من اكس بحيث هاد اكس ينتمي الى هاد الزد هذا. متفقين؟ انا عطيت هاد اكس على جوج، هادي عطيت انا بي كتنتمي لزد. متفقين؟ لحقاش خاص هاد اكس تكون كتنتمي لزد، وهاد اكس راه داخل جوج صحيح. انت ديما ديما هذاك اللي داخل جوج صحيح خاصك تخرجو، خاصك تخرجو من المجموع، خاصك تخرجو من ار، ماشي تخرجو من ار. يعني بغيت نقول لك خاصك تخرج الاعداد النسبيه فيه من ار. فهمتوا؟ غنشرح لكم نفسر لكم اكثر. دابا شي الاكس هذا، هاد الاكس هذا خاصك تخرج منه اعداد نسبيه وتحيدو من المجموعه ار. خاصك تخرج منه واحد تحيدو تلوحو، جوج تحيدو تلوحو، ثلاثة تحيدو تلوحو، ربعة تحيدو تلوحو، ناقص واحد تحيدو تلوحو، ناقص جوج تحيدو تلوحو. يعني تخلي الاعداد اللي فيها فاصل. فهمتوني؟ يعني هاد الاكس هذا خاصك تحيد منه الاعداد، خاصك تزيد منه الاعداد الصحيحه النسبيه. وهي هادي ار محرومه من هاد العدد هذا بحيث هاد العدد هذا كينتمي لزد. هي ار نحيد منها الاعداد النسبيه، يعني هي ار نحيد منها الاعداد النسبيه، يعني نحيدهم. متفقين؟ هي هادي انا اش عندي بلاص اكس، عندي اكس سير 2. الوغ خصني ندير درت اكس سير 2 كتساوي بي كتنتمي لزد. متفقين؟ اكس ها كتساوي 2 بي ابارتيان ا زد. اذا دابا هنا فينا هو هاد الزد، فينا غيولي عندي الزد هذا المجال زد، راه غيولي عندي هو 2 بي. فهمتوني؟ غيولي عندي هو 2 بي. علاش؟ لحقاش بلاص اكس شوف اش عندي، انا عندي 2 بي. فهمتوني؟ متفقين؟ دابا ركزوا معايا. يعني المشكل هنا هاي نقيد لك المشكل في الاعداد الزوجيه. متفقين؟ المشكل عندك في الاعداد الزوجيه. دابا بغينا نشوفوا واش الداله فعلا متصله في اعداد فرديه ولا لا. مثلا غنديرو نحسبوا الليميت ياك عندما اكس يؤول 3 موان تاع او تاع اكس سور 3 تاع اكس سور 2 تاع سمحوا لي اش غيساوي. نديرو 3 بلس ولا 3 موان اللي بغيتو تصنتو. دابا سمحوا لي نمسح هاد السبوره هادي. متفقين؟ سبقنا 3 بلس اش غتساوي هاد. تصنتو لي خاصكم تاطروا هاد الدال بصح. متفقين؟ عندكم على اليمين تاع 3 غنديرو على اليمين 3 اكس كي كتكون محصوره بيناش. صنتو دابا على اليمين 3 اكس كتكون محصوره بيناش بين 3 و 4. كيفاش على اليمين تاع 3 بحال هادي 3 ياك فين هي 4 ها 4 هادي اليمين تاع 3 يعني اكس يقترب من 3 على اليمين. اكس يقترب من 3 على اليمين. وعلاش غدير قطعا تصنتو؟ علاش غدير قطعا اكبر قطعا؟ علاش غدير اكبر قطعا؟ عقلوا مزيان لانه عندما اكس يؤول الى عدد فانه يخالف ذلك العدد. عندما يؤول اكس الى عدد فانه يخالف ذلك العدد. متفقين؟ دابا عندي اكس يؤول 3 بلس يعني اكس غادي يقرب ل 3 على اليمين ولكن ما غاديش يقيس 3. متفقين؟ هادشي كنديرو 3 قطعا اكس اكبر قطعا من 3 لحقاش عندما اكس يؤول الى عدد معين فانه يخالف ذلك العدد. عقلوا مزيان. متفقين؟ هذا شرحت لكم هذا علاش كنديرو اكبر قطعا. قلت لكم عندما اكس يؤول الى عدد فانه يجب عليه ان يخالف ذلك العدد. متفقين؟ اكس يؤول 3 بلس معنى ان اكس يقترب من 3 على اليمين وما كيساويش. قلت لكم واحد القاعده، قلت لكم باع هاد القاعده هادي حتى في الفيديو السابق، رجعوا للفيديو السابق ليش وغتلقاوها. قلت لكم عندما اكس يؤول اكس صفر بلس تاع او دو اكس كتساوي اكس صفر. وهذه قلت لكم على المجال اكس صفر محلول اكس صفر بلس 1. وشرحت لكم قلت لكم راه ديما كتكون اكس صفر محلول. وشرحت لكم اللي مازال ما فهمش رجع الفيديو السابق راني شارحها. متفقين؟ المهم حنا نحاول نكمل. متفقين؟ دابا
متفقين معايا؟ متفقين. دابا نحاول نكمل. إكس غنقسم على جوج، يعني إكس على جوج، 4 على جوج هي جوج، 3 على جوج، 3 على جوج إلا حسبتها في كالكول غتجيك 1.5، 1.5. متفقين؟ هادو 1.5 واش كبر من، خصني نشوف شحال عندي يكون كبر منها. شنو ولا عندي كبر من 1.5؟ لا ماشي لا عندي اللي صغر من 1.5. صنتو دابا عندي هادي وهادي، خاصني نشوف انا شي عندي يكون 3 على جوج تكون كبر من هادي. دابا 3 على جوج، صنت 3 على جوج هي 1.5. 1.5 كبر من اش؟ كبر من واحد، إذا غندير هنا واحد. فهمتوني؟ فهمتوني ولا لا؟ متفقين لحد دابا ياك؟ متفقين. إذا شنو غنستنتجو كخلاصة؟ إذا إكس على 2 غتكون محصورة بين 1 و 2. ما درت والو، إكس علاش تكون محصورة بين 1 و 2؟ متفقين ياك؟ الوغ واش غنستنتجو؟ أن أو تاع إكس على 2 أن الليميت لما إكس يؤول 3 بلس أو ديال إكس على شحال غتكون؟ غتكون هي 1. علاش؟ لحقاش أو دو إكس سور 2 راه كتساوي هي 1، كتساوي ديما العدد اللي كيكون على اليسار. عندك إكس سور 2 محصورة بين 1 و 2، إذا أو دو إكس سور 2 كتساوي 1. الوغ اش كنتسنتج؟ أن الليميت لما إكس يؤول ل 3 بلس تاع أو دو إكس سور 2 غتكون هي 1. صافي السلام عليكم. متفقين؟ دابا غندوز أو 3 موان، غندوز 3 موان. صنتو عقلوا على النتيجة عطاتني 1. متفقين؟ غندوز إكس يؤول 3 موان. شنو نقول؟ على يسار 3 لدينا إكس محصورة بين 3 هنا و 2 هنا، يعني إكس سور 2 غتكون محصورة بين هنا 1 هنا 3 على 2 شحال؟ هي 1.5. غندير هنا 3 على 2 بحال هكا، غنكتبها 3 على 2. متفقين؟ غنكتبها بحال هكا 3 على 2. متفقين معايا دابا؟ هادي على يسار 3 عندي إكس محصورة بين 3 و 2. الله يسر زعما كاين إكس كتكون في اليسار. شنو هي على اليمين؟ بمعنى أن إكس كتكون في اليمين تاع 3 بحال هكا 3 و 4. هاي تكون على اليمين، على اليمين تاع 3، على اليسار ملي كتكون على اليسار تاع 3. متفقين؟ إذا إكس سور 2 كتكون محصورة بين 3 على 2 و 1. 3 على 2 شحال حسبتوها في كالكول؟ إلا حسبتوها في كالكول شحال غتجيكم 3 على 2؟ 3 على 2 إلا حسبتوها في كالكول شحال غتجيكم؟ 3 على 2 غتجيكم هي 1.5 كي قلت لكم، هي 1.5. إذا ديك 1.5 غنشوف القيمة اللي صغر منها. صغر من اش؟ صغر من 2 ياك؟ إذا اش كنتسنتج؟ أن إكس سور 2 غتكون محصورة بين اش؟ بين 2 و بين 1 ياك؟ إذا أو دو إكس سور 2 غتساوي 1. بقاش قلت لكم أو دو إكس سور 2 ديما هو داك العدد اللي يكون على اليسار. ها هو متفقين؟ إذا الليميت عندما إكس يؤول 3 موان تاع أو دو إكس سور 2 غيساوي 1. فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ فهمتوني دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ متفقين. دابا كيف شتو معايا دابا؟ حسبنا الليميت عندما إكس يؤول 3 بلس والليميت عندما إكس يؤول 3 موان. اش بقات لينا سيدي؟ بقات لينا تاع 3 على 2. نعاود نقول لكم اش حسبنا. تصنتو بلاتي دابا حنا حسبنا الليميت ياك عندما إكس يؤول 3 بلس تاع أو دو إكس سور 2 لقيناها هي 1. برافو عليك. حسبت عاوتاني الليميت عندما إكس يؤول 3 موان تاع أو دو إكس سور 2 لقيتها هي 1. برافو عليك. واش خاصك تحسب دابا؟ بقات لك تحسب الصورة تاع 3، يعني أو تاع 3 سور 2. أو تاع 3 سور 2 شحال؟ هي أو تاع 1.5. غتحاول ترسم داك المستقيم اللي قلت لك 0 1 2 1.5، يعني كاين هنا جوج ساعة تاعو شحال؟ هو 1. السلام عليكم. إذا اش كتستنتج؟ أن الليميت تاع هادي كتساوي الليميت تاع هادي وكتساوي أو ديال 3 على 2. ألوغ إف متصلة في نقطة 3. متفقين ولا؟ متفقين؟
عندك هادي كتساوي هادي كتساوي هادي. إذا اش كتسنج أن اف متصلة في نقطة 3. بوكوا؟ لحقاش ليميت عندما إكس يساوي 3 بلس تاع أو دو إكس سير 2 كتساوي ليميت عندما إكس يساوي 3 موان تاع أو دو إكس سير 2 كتساوي أو دو 3 سير 2. فهمتوني ولا لا؟ متفقين؟ دابا غنبين لكم علاش تا متصلة في الأعداد الزوجية. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبورة باش نوضح لكم علاش المشكل عندي في الأعداد الزوجية. تصنتو علاش المشكل دابا أنا عندي في الأعداد الزوجية. تصنتو دابا عطينا دابا قلت لك مثلا بغينا نحسبوا الليميت عندما إكس يؤول 4 بلس والليميت عندما إكس يؤول 4 موان. برافو. دابا شوفوا 4 بلس، شوفوا 4 بلس على يمين 4 عندي إكس محصور بين 4 و5، يعني إكس سور 2 محصور بين 4 على 2 هي 2 و5 على 2. إذا أو دو إكس سور 2 غيكون ديما هو العدد اللي يكون على اليسار اللي هو 2. إذا الليميت عندما إكس يؤول 4 بلس تاع أو دو إكس سور 2 غيكون هو 2 في هاد الحالة. هادي على اليمين تاع 4. غنديرو على اليسار دابا تاع 4. غنمشيو على يسار 4 عندي إكس محصور بين 4 و 3 هادي اليسار تاع 4 يعني إكس سور 2 محصور بين 3 سور 2 و 4 على 2 اللي هي 2. 3 على 2 شحال؟ هي 1.5. 1.5 كبر من 1. متفقين؟ باش كنستنتج؟ إذا كنستنتج أن إكس سور 2 محصورة بين 1 و 2. إذا أو ديال إكس سور 2 أشنو كتساوي؟ هي 1 اللي هي هادي. إذا الليميت عندما إكس يؤول 4 موان تاع أو ديال إكس سور 2 كتساوي 1. متفقين؟ ملي حسبنا هاد الليميت عندما إكس يؤول 4 بلس تاع أو دو إكس سور 2 شحال لقيناها؟ هي 2. وهادي ديال أو دو إكس سور 2 شحال لقيناها؟ هي 1. متفقين؟ دابا لقيناهم مختلفين بقاتنا خصنا نحسبو الصور. نمسح السبورة بقات لي خصني نحسب أو تاع 4 على 2. دابا لحقاش عندي إكس يؤول 4. متفقين؟ علاش؟ باش درس اتصال خص تبين أن الليميت عندما إكس يؤول أ تاع إف دو إكس كيساوي إف دو أ. إف دو إكس أنا عندي هي أو دو إكس سور 2 حيت أو دو إكس سور 2 بحال اعتبرت حتى هي إف دو إكس. دابا غندرس اتصال في 4 غتحسب الليميت عندما إكس يؤول 4 بلس والليميت عندما إكس يؤول 4 موان و إف دو 4. إف دو 4 هي أو 4 على 2. أو 4 على 2 هي أو ديال 2 هي 2 لحقاش 2 عدد حقيقي. 2 عدد صحيح نسبي يعني 2 ينتمي إلى زد. 2 ينتمي إلى زد. باش قلت لكم ديك القاعدة ديال البحث قلت لكم إلا كان إكس صفر ينتمي إلى زد ألوغ أو دو إكس صفر راه كيساوي إكس صفر. هادي راه قلتها لكم في الفيديو السابق رجعوا ليه وغتلقاوه. عقلوا عليها مزيان رانا كنقول لكم كاع القواعد عقلوا على هادي. متفقين؟ عندي 2 ينتمي إلى زد يعني أو دو 2 كتساوي 2. متفقين؟ دابا اش كنستنتج؟ عندي هادي اللي كتساوي هادي ولكن هادي ما كتساويش هادي. إذا اش غنستنتج؟ أن الدالة أو دو إكس سور 2 متصلة على يمين 4. علاش؟ لأن الليميت عندما إكس يؤول 4 بلس تاع أو دو إكس سور 2 يساوي أو دو 4 سور 2 وغير متصلة على يسار 4. لماذا؟ لأن الليميت لما إكس يؤول 4 موان تاع أو دو إكس سور 2 يساوي يخالف تاع عفوا أو تاع 4 سور 2. متفقين؟ دابا أو دو إكس سور 2 متصلة على يمين 4 ولكنها غير متصلة على يسار 4. إذا فإنها غير متصلة في النقطة 4. صافي. متفقين؟ متفقين. بهاد الحصة نكون كتبت معكم بهاد القدر هذا. الحصة المقبلة إن شاء الله غنحاول ندوز لكم فقرة ديال التمديد بالاتصال إن شاء الله. يلا نخليكم دابا في أمان الله.